عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نجيبوا الحل ديال فوالا كيفاش نصيبوا فيديو ديال ساعة 4 6 سوايع بموسيقى اللي هي فري غراتوي. فوالا ما عندهاش الكوبي رايت، ماشي غادي نلقاوها ديجا واجده بحال هذوك الفيديوهات اللي نمشيو نتيليشارجيوهم وكنلقاوهم واجدين. هذوك الفيديوهات هادو كتكون فيهم الكوبي رايت. وفوالا من بعد ما بحثت وقلبت وفوالا لقيت بان هذوك الفيديوهات اللي كتلقاهم واجدين فيهم ساعتين فيهم 4 6 سوايع، هذوك الفيديوهات هادو كتكون عندهم الكوبي رايت. والغريب في الامر فوالا مثلا شي واحد كيتيليشارجي في فيديو شي 4 سوايع ولا 6 وكيكون ديال عنده الكوبي رايت، دونك هذاك اللي كيكون ديجا ديال اللي عنده الفيديو ديالو الاصلي كيكون ديجا القناة ديالو ماكتيفيا وهذا كيبقى وكتكون عنده الاشهار كيبقى يتخلص على عدد المشاهدات صاحب الفيديو الاصلي. وحاجه اخرى كتجي فوالا الشخص اللي متيليشارجي هذاك الفيديو عاوتاني اللي دارو في القناه ديالو كيجيه انذار من عند اليوتيوب. دونك اليوم ان شاء الله حنا ما غاديش نبقى عندنا هذا المشكل هذا، هو اننا غادي نكريو حنايا واحد لا فيديو، يعني ننشئو واحد الفيديو ديالنا خاص فوالا بواحد الموسيقى اللي هي فري فوالا ديال اليوتيوب ونصيبوها. دونك على حساب نديرو معاها دي فوتو نعيدو نديرو معاها جو سي با سا ديبون. دونك كل واحد اشنا هو الاختيار ديالو. دونك نبداو على بركة الله. اول حاجه غادي نمشيو نحلو اليوتيوب كوم سا. دونك فوالا غادي نحلو اليوتيوب. فوالا فاش غادي نحلو اليوتيوب غادي نمشيو للقناه ديالنا فوالا نحلوها حتى هي. ايوا الكونيكسيون ما ادراك ما الكونيكسيون، الله يسمح ليهم ولا الله يخلصهم، نقولوا الله يخلصهم. غادي نتسناو لوفيرتور ديال اليوتيوب ندخلوا القناه ديالنا. دونك فوالا فوتر شين ناكتيفيوها. دونك نتسناو من بعد لوفيرتور ديال القناه ديالنا، من بعد غادي نمشيو للاستوديو يوتيوب ولا يوتيوب ستوديو. دونك غادي نكليكيو على يوتيوب ستوديو. ابخي غادي نمشيو نشوفو لومبلاسمون ديال الموسيقى الفري ديال اليوتيوب. هذه ديال اليوتيوب سيتادير ماشي كنلقاو حنا واحد الفيديو اللي ديجا هو واجد فيه 8 ولا 6 سوايع ولا دونك كل واحد شنو. دونك منين كنمشيو هنايا الا كتشوفوا هنا في هاد لابارتي غوش عندنا هاد فوالا هاد لي زايكون هادو. باغمي هاد لي زايكون كاين هاد ليكون الاخرى اللي فيها الموسيقى الرمز ديال الموسيقى، انا غادي نكليكي عليها. دونك منين كليكينا على هذاك الرمز ديال الموسيقى فوالا كتعطينا هذاك الرمز ديال الموسيقى هي لا بيبليوتيك ديال الموسيقى اللي هي عطياها اليوتيوب غراتوي. دونك الا كيبان لكم الطابلو هذا هو هذا، هنا كاينين عندنا فوالا لا ليست ديال لي ميوزيك. دونك راه كاينين بليزيور دونك شونسون ديال فوالا اليوتيوب اللي هما غراتوي. دونك شنو قال لك هنايا parcourez notre bibliothèque de pistes musicales. Donc voilà, ça dépend chaque piste شحال فيها gratuite. D'accord, donc et téléchargeons pour votre projet. Donc ça dépend ولاش غادي نحتاجوها حنايا هذيك الموسيقى. مي هنا كاينه واحد الحاجه اللي خصنا نردوا ليها البال. دونك كيف ما كيبان لكم هاد الطابلو ديال لا ميوزيك هذا اش كيبان لينا هنايا. دونك هنا لي بيست سيتادير هذوك كل مقطع وشنو الاسم ديالو. هنا دوزيام كولون عندنا هنا لو جونغ، هنا لومور، وهنا لانسترومون ستادير. دونك فوالا هي هذه هنا غير قلبينهم ستادير هاد لانسترومون خصها تجي هنا وهنا لا ديوري. ولكن في هاد لا كولون هذا الا رديتو البال كاينه واحد باترنيتي. كيسكو سا فدير لا باترنيتي؟ سيتادير هذه هي اللي مهمه. دونك انا باغ اكزومبل مثلا بغيت نتيليشارجي واحد البيست ستادير واحد المقطع ديال الموسيقى باغي نضيفو في واحد لا فيديو. دونك كاينين جوج الحوايج. الا درت انا باترنيتي نو روكيز سيتادير هذاك الفيديو راه فري 100%.
باغ كونطخ الا اختاريت مثلا انا هنايا باترنيتي روكيز، غنشوفوا لا ديفيرونس ديالهم وغادي نتلاحظوا. دونك مثلا غنكليكيو هنا على باترنيتي روكيز، غنكليكي على شي فوالا نوع ديال الموسيقى، مثلا غنكليكي على هذا. شوف ملي غنكليكي عليه غادي نصنت ليه اش كيتسمع. دونك فوالا ها هو غادي يدوز. الا سمعتو هو دابا كيتسمع. دونك ناغيتيه. شنو قالوا لينا هنايا واحد الغومارك هنا في هاد لا ديسكريبسيون، قالك فوزيت ليبر ديتيليزي سو مورسو. دابا انت حر باش تاخد هاد المورسو ديال الموسيقى، داكور، دون نامبورط لاكيل دو فو فيديو، في اي فيديو بغيتي تضيفوه. مي فو دوفي انكلور، ولكن خاصك تضيف تضم ليه لي زيليمون سويفون دون لا ديسكريبسيون. قالك ولكن بشرط انك منين غتاخد هاد لا فيديو هذا ديرو، دونك هاد الموسيقى ديرها في لا فيديو ديالك، شنو خاصك دير في لا ديسكريبسيون ديال الفيديو ديالك؟ هاد الميساج هذا اللي كاتبين هنايا، ستادير غدير كوبيي فوالا من هنا كولي لا بارتي هادي بوين. هذا سميتها لا باترنيتي اوكي، سيتادير هذا كيقول لك خذ الفيديو ولكن ا كونديسيون سجل لينا هاد لا ديسكريبسيون، فوالا ليكسبليكاسيون في لا ديسكريبسيون ديال الفيديو ديالك. الا جينا ناخذو هنا باترنيتي نون روكيز، شوف شنو غادي نلقاو. دونك ناخذ هنا مثلا باغ اكزومبل نابورت كيل مورسو. Non, rien. Vous êtes libre d'utiliser ce morceau dans n'importe quel, d'accord, laquelle de vos vidéos. C'est-à-dire, maintenant, c'est pas obligé que voilà l'explication, الوصف اللي دايرينهم نديروه في الوصف ديال الفيديو ديالنا حنايا. كيفاش تيليشارجمون سي فاسيل. دونك المورسو اللي بغينا مثلا هذا المورسو نيت هذا، كنجيو كنكليكي هنا في هذا الفلاش فيغ لو با. دونك اوتوماتيكمون غادي نكليكي، او الا لاحظتوا هنا لتحت كيبان لينا التيليشارجمون دو فيشي تاعيس، وفين كيمشي كيتسجل كيتحط لينا في الدوسي ديال التيليشارجمون، تما كنلقاوه. دابا بحال هذا المورسو اللي انا كنتيليشارجي سميتو مايسترو تلاكيليل تلاكيليل. دونك نتسناو التيليشارجمون ديالو، حيت غادي نمشيو هذا شحال فيه 15 دقيقه. دونك غادي سا برون دي طون، ياخذ لينا شويه د الوقت. غنشوفوا مثلا شي فيديو فيه 2 مينوت، ها هو هذا جديد فيه غير 2 ديال الدقائق وجديد. دونك هنايا نيو داكور. دونك فوالا فين كيمشي هذاك لو دوسي ديال لا ميوزيك، تيمشي لينا الدوسي ديال لوطخ تيليشارجمون. وفوالا دونك شاكان دو فو سواء ان كيتسمى داونلود ولا غادي تسمى فوالا هنا عطانا لوطخ الشين ديالو. مي انا غادي نرجع باسكو كليكيت على لو نون ديالو. دونك انا جو في بروندر تيليشارجي، خديت لو نون ديال سي لا ميم شوز. غير باش نتاكدوا نشوفوا فين مشى لينا. دونك هذا راه مازال كيتيليشارجا الا شفتو. غادي نمشي للدوسي ديال هنا ديجا سبق لي تيليشارجيت واحد هو سميتو فلايت تو تونيزيا. غادي نمشي نجبدو. فين غادي نمشي؟ دونك انا بالنسبه لي هنا في لا طابلات غادي نمشي لمي فيشي، غادي نحل الدوسي ديال فوالا تيليشارجمون. دي كاينين فوالا دي بورطابل ولا دي بيسي ولا هذا كتلقى سميتو داونلود ولا هذا. دابا بالنسبه لي انا ديجا تيليشارجيت هذا وهذا. دونك هاد لا ميوزيك هي دابا بالنسبه لي تيليشارجات، وكنحاول ناخذ مثلا واحد في 10 دقائق، واحد 6، واحد 8 وهذا، وغادي نجمع بواحد لو نومبر ديال لا ميوزيك. دونك فوالا هي هذه كتبان لكم هذيك لا ميوزيك اللي ديجا تيليشارجيا ها هي ديجا. منين غادي نبغي نكري الفيديو داك الساعه غندير ليه المونتاج. دونك على حساب اللوجيسيال فين كنخدم انا المونتاج نحطهم انا نخليهم. لوطخ هي دابا ديجا تيليشارجات اللي فيها 15 دقيقه، وبيان هذه لا هذه سي با ديال 15 مينوت، هذه غير صغيره الا شفتو. دونك وي دونك نتوما كتسمعوا هذا البيست الثانيه هي سو دو سويت. دونك هذا 6 دقائق، الاخر 6، واحد 10 وهذا، وكنجمعوا على حساب الفيديو اللي بغينا حنايا. دونك هذه طريقه جديده فوالا
واللي عارفها مزيان الله ييسر ليه تري بيان، واللي ما عرفهاش هكذا باش ايفيتي انه يستعمل دي فيديو اللي عندهم الكوبي رايت كيكونوا ديجا واجدين بستة بثمانية السوايع بعشرة السوايع. دابا هذا فيديو اللي فوالا كيشرح كيفاش اننا نصايبو ونتيليشارجيو واحد لونسومبل ديال لي ميوزيك من فوالا من لا بيبليوتيك ديال اليوتيوب. لا ميوزيك اللي هي غراتوي ديال اليوتيوب، مي كاينه واحد ليكسيبسيون اللي هضرنا عليها ديال لا باترنيتي. دونك كاينين دي فيديو او بيان بليتو دي بيست ديال الميوزيك اللي هما نو كوكيز، ستادير دونك كنستعملوهم بلا ما كناخدو لا ديسكريبسيون ديالهم. مي كاينين دوطخ بيست اللي سي اوبليجي باش كناخدو هذيك لا ديسكريبسيون ديالها وكنضيفوها في الوصف ديال الفيديو ديالنا كومسا باش نيفيتيو حنا كاع داك لو بروبليم ديال الكوبي رايت. ايوا نتمنى ان شاء الله تستافدوا من هاد النصائح هذا ديال التيليشارجمون ديال لا ميوزيك غراتوي ما عندهاش الكوبي رايت. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.